الشعب الليبي وشهدائنا، نترحم على شهدائنا ونطلب من الله أن يشفي جرحانا ويطمن قلوب الأمهات على المفقودين، ونشكر جميع أسود ليبيا، رجال ليبيا الأبطال الذين قاتلوا معنا في جبهات القتال الأمامية، ونشكر الأمهات الذي صابر على أولادهم وأزواجهم، ونقول لهم شهداءنا خلفوا لكم التاج، تاج الفخر. وهذه الأغنية غنيتها في ساحة التحرير 17 فبراير أمام المحكمة، وغنيتها في جبهة جدابية، جبهة البريكة، جبهة راس مالوف، جبهة بن جواد، وغنيتها في جبهة مصراتة، وغنيتها في تحرير مصراتة، وغنيتها في تحرير طرابلس، وغنيتها في سرت، وغنيتها في معبر وازن، واليوم نغنيها لكم هنا بمناسبة هذه السعيدة. ونشكر جميع الصحفيين الذين ساهموا معنا، والمسعفين والأطباء الذين كانوا معنا في الجبهات الأمامية، نشكرهم شكرا كبيرا، وأقدم لكم هذه الأغنية إن شاء الله. Tell you.